انت ششمش سشمش شمشس مشمش، اريد اقول لك شمسك. لا أرى. لا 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 اشوف لا اسمع. شكرا استاذ على هاي المجاملة. يا معاملة يا مجاملة، انت بوجهك ينقط شعر ما شاء الله، كم ما شاء الله. سمعيني سمعيني ايش عندك ما شاء الله. طبعا استاذ انا كتبت هذا الشعر واني كنت امر بحاله. انت تمرين بحاله؟ كنت متاثرة. خاله سناء وعمه فوزير وحلك فدوه. احكي لي ايش كاتبه شعر؟ ايش كاتبه؟ اي استاذ اسمع. ايه. دخلت السوق مرة بطولي وافتريت. طبعا احترق السوق وراها، لغوه صار بغير مكان. دخلت السوق مرة بطولي وافتريت. اي كملي، طربيلي طربيلي اسمعي. قلت ما بيها شي لو اخذت فره. طبعا. لان مكياجي خلص، وقلت فد نوب اجيب وياي كحلة وقلم حمرة. طبعا. استاذ. ها. راح اسمعك قصيدة انا كتبتها اول البارحة. اي. اي. بس تسمعيها. بس استاذ شلون يعني اني؟ تعالي من رخصة الجماعة، بس اريد اشوف لان تعرفين شفت عن يمي. اي اي نعم. انا جيت. اي okay. انا جيت. من رخصتكم. اي. يخبل. ما شاء الله طولك يرهم، يعني شاعرة. اريد الرقم مال التليفون. شلون اعطيك اياه؟ سوي لي على شكل قصيدة حتى كتبها، يعني بس انت بعد ذكائك. ارتجي؟ ارتجلي ارتجلي. يا مواليدها طلعت هم صغيرة، يعني ترهم كل الشاعره، بس سالتها على مواليدها. اي اي طبعا نريد نعرف الاعمار ايضا يهمنا. من تكونين مستعدة طب بالموضوع. إيه. okay استاذ okay. نعم. 7 7 ايام مرن وانت ما مريت. 9 اشهر احبك وانت ما حسيت. 3 لوعات بقلبي خليت. 1 من يفارق البيت، من يفارق يكره حتى البيت. 5 بعين كل من قال ما حنيت. 8 سنوات احبك ما حسيت. 2 احنا بحبنا وما تلقاش ما دوريت. ها استاذ okay. 9. بدي اقول بس القبلة، بس القبلة ممكن تعيديها ما لحقت القبلة، بس القبلة. 9 ورا 8 2 2 احنا بهوانش ما دوريت. اي اي اي. 9 9 كتبته. 9 9 انت بعذابي وانا بفرحك سعيد. بقى رقم بيت، يعني بقى لي بيت ناقص القصيدة. بقى 9 9 9 انت بعذابي وانا بفرحك سعيد. الله حلوة واستلمت. كل اذان صاغيه. عمت عينك. اي والله عمت عيني وعين عيني. عمت عينك من عفتني. ايه. بس بسيطة بعد إذا شفتني. ايه. مو زين ما خبلتني. ايه. بشوف أنت مو أقول لك ضوجتني. الله. يعني أكسر الموبايل إذا خابرتني. يلا تسمحي لي لارا ارتجي البيت او بيتين او 3 ابيات من الشعر، لان انت هيجتي المشاعر بداخلي. طبعا. طلعتي الشاعر اللي بداخلي. طبعا استاذ، يعني الكل بصراحة قالوا لي انت تكتب شعر يخبل. اصلا انا اقوى شاعر تعرفين، يعني هسه ليش رئيس لجنة يختارون اقوى شاعر ويجيبوه يخلوه. طبعا طبعا اكيد طبعا. استاذ. اي يابا راح اقرا لك هذني الابيات. هذا طولك ماكو تكه حتى سوى براسي حكه. الله. هذا طولك ماكو تكه، حتى سوى براسي حكه. انت يا لارا جميلة، لا قصيرة ولا طويلة، يعني وسط. شلونه؟ يخبل. طبعاً. كلش حلو فعلا، عجبني. هسه اريد تسمعيني قصيدة بحلاوتك، حلوة بحلاوتك. طيب يعني تقصد دارمي؟ دارمي؟ عندك دارمي؟ إيه، هو يعني اكيد، يعني انا كاتبه بيت صغير دارمي. ايش كبره؟ يعني غرفتين وصاله؟ لا استاذ، استوديو. شنو؟ اي، سمعينا. استاذ، اسمع. القلب. ايه، شبيه القلب؟ احترق القلب. القلب من فرقاك فد مرة صاير. الله. يعني انت هم ترضاها بنية تشرب جقاير؟ هاي. شنو رايك؟ خبل خبل خبل. بعد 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 عندك؟ استاذ، هو انا كاتبه دار.